السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بألف صحة وألف خير. كل سنة وانتم طيبين. بمناسبة 9 ذو الحجة، 9 أيام صيام ذو الحجة، والنهاردة 1 ذو الحجة. كل سنة وانتم طيبين وحبايبكم بألف صحة وبألف خير يا رب. النهاردة طالعين هنعمل مع بعض الفطار. دي عندي هنا ديك كده، انا مرضتش ان انا اعمل معاكم كل حاجة. اللهم بارك. هنا ده ديك بلدي بسلقه عشان يتحمر تمام كده. ودي بصلايه عشان هعمل شويه لوبيا وجنب رز. ده اهي بس مطلعاه من الفريزر حالا. ودي طماطم عصرها ومصفيها كويس جدا تمام. ودي لحمه كانت عندي متعصجه كده في الفريزر، طلعتها وسخنتها يا دوبك. هحط عليها زيتون، واضيف عليها زيتون، وهعمل لفه جلاش، وهعمل كمان قالب مكرونه بشاميل صغنن جدا، يعني يتاكل في وقته، فاهمين قصدي؟ بس كده دي كده اتعملت اهو. اللهم بارك. بس يا حبيبي حاضر هديك كوكو اهو. بصوا اللهم بارك. هنزل على الطماطم كده لحد ما البصلايه كده والطماطم تتسبك مع بعضها اهو كده. هتتسبك وارجع لكم تاني. بصوا بقى، انا هرمي عليها مرقتين دجاج، لان انا كده عاملاها يعني يعتبر مش على شوربه المرق الفراخ ولا حاجه. هرمي عليها مرقتين دجاج، وهرش عليها رشه فلفل اسود وملح. حبايب قلبي بصوا كده خلاص اهي. حطيت على الطماطم مكعبين مرق، رشه ملح، فلفل اسمر او فلفل اسود، وحبه كزبره ناشفه. بس كده خلاص. انا هو خلاص يعني يعتبر الديك عاملاه بالمرته، اللي هو عباره، انا غسلته كويس جدا ونقعته في ميه وميه وليمون وملح ومعلقه دقيق تمام كده. ولو ما عندكيش دقيق حطي طحينه، ما عندكيش طحينه حطي، استكفي بالليمون بس كتريه وملح. ودعكي الفرخه كويس جدا وسيبها منقوعه شويه لحد ما تخلصي التتبيله بتاعتها. التتبيله بتاعتها عباره عن بصله مبشوره وملح وفلفل وكزبره. دعكتها من جوه وبره، والدعكه الحلوه والجميله. عندك الحوايج بتاعتها اللي عباره عن الرقبه، الكبد والقوانص، ممكن تحشيها بيها تمام كده، وهي بتتسلق. اما الصلصه بتاعت اللوبيا هي لسه انتوا شايفينها اهي لسه هتغلي، يعني لسه شويه عليها. هنحط فيها اللوبيا على طول. هنعمل جنبها شويه رز ابيض او رز بشعريه، عشان ولادي مش عارفه بيكرفوا الرز الابيض ليه، مش عارفه. وهظبط بقى صينيه الجلاش، وهعمل قالب مكرونه بشاميل صغنن جدا، يعني هو هطلعه دلوقتي قالب واوريه لكم. حبايب قلبي كده خلاص هطبق اهو صينيه المكرونه صينيه الجلاش بتاع دوت. لفه الجلاش عندي كده اهو، لفه اهي اللي هي بتاعه المخبوزات بتاعه الحلواني دي، جميله جدا، احلى من صراحه من الماركات التانية بصراحه. وعندي هنا صينيه البسبوسه دي المقاس الكبير. وعندي هنا اللحمه، قطعت هنا طماطميه كده صغنن خالص. وعندي هنا زيتون جبته وشطفته طبعا من المواد الحافظه بتاعته. وهنا عندي رشه فلفل ورشه ملح. وهنا عندي دي مكعب زبده على زيت ساحت، مش عشان الحر طبعا. ودي البيضه بصوا اتكسرت، يعني جايه ان انا اكسرها وده اللبن باقي من امبارح تمام كده، ما كفاش كان قليل يعني، حطيت حبه جهينه. بس كده هنطبق بقى هنسمي الله كده. هكسر البيضه دي في اللبن وهرش عليها ملح وفلفل. حبايب قلبي خلاص كده قلبت اهو اللبن والبيضه كويس جدا. طلع بس الفرشه دي كده اهو، وهدهن الصينيه دي كده بالزبده والزيت في القاع كده، علشان البتاع، انا عارفه ان البتاعه جديده ومش هتلزق ولا حاجه، بس احتياط واجب عشان برضو يكون بيقرمش ويستوي كده حلو من تحت، فاهمين قصدي؟ اهو بصوا. والتركايه بقى اللي انتوا بتخلوا فيها الجلاش، حتى لما تيجوا تقلبوه لو قلبتوها يعني في صينيه تقديم ولا حاجه الضيوف عندكم او من غير ضيوف، العين لما بتاكل، لما العين ما بتشوف حاجه منظرها حلو يعني، بصوا بتبقى حابه ان هي تدوقها قبل البق. بصوا اهو كده، ما تركزوش معايا عشان انا صايمه ومش عارفه التخاريف اللي انا بخطرفها. اللبن ده اللي هتخليها تعمل لها الحمار اللي انتوا بتشوفوه كده، الملون ده ملون طبيعي من غير الوان وافتكاسات اللي هم بيعملوها دي اهي كده. ده كده اللبن على الزبده على الزيت، يعني بصوا دهنين الصينيه كويس جدا. والطروف دي برضو علشان هي اكيد يعني ان هي تطلع لحد فوق، معلش على صوت الولاد. حبايب قلبي حطيت اول طبقه اهي في الصينيه، ما كنتش ناويه ان انا اوريها لكم غير بعد تكرار كام طبقه يعني، بس قلت عشان تعرفوا ان الصينيه مدهونه كويس. بصوا
اهي الطبقه اللي انا حطيتها. هنفضل نعمل كده. طب والزياده يا ام ادم هنقصه؟ لا مش هتقصي الزيادات ولا هترميه ولا هتهدري جلاش، هتطلعي احلى فطيره جلاش طعمها روعه من تحت ايديكي ولا بيتزايه. خليكم معايا، هدهن كام طبقه كده وهقول لكم انا عملت ايه بالظبط. حبايب قلبي كده لميت اهو الفطيره. بصي الجوانب اللي هي اول طبقه تمام كده، اقل من نصها خدت من تحت، اقل من نصها بقت كل طبقه برشه مسحه زبده على زيت ومسحه لبن تمام كده، وده كامل الدسم على فكره. اهو هعملها زي البيتزا. الطماطم كده ايه هنطورها كده في الفطيره من جوه بتاعت الجلاش، فطيره الجلاش كده، وهنطور فيها البيتزا واوريها لكم. حبايب قلبي بصوا كده اهو خلاص نطورت الطماطم والزيتون على اللحمه. هبتدي ان انا اعمل نفس الخطوات بتاعت كل طبقه وادهن زبده، بس هخلي 3 طبقات بس هما اللي من فوق، وكده هستكفى بالفطيره عشان علو الصينيه لما اللبن والزبده يفوروا او يغلوا في الفرن ما يطرطشوش ويملوا الدنيا، عشان مصبنا الفرن تمام كده اهو. هدهن بس. يبقى قلبي كده خلاص سلقت كيس مكرونه صغير. بصوا اصلا القلب قد ايه صغنن جدا الالومنيوم، وفرشت تحتيه طبقه من البشاميل اهو، عملتها على طول اهو سريعا علشان بس الوقت بتاع دوت. وحطيت طبقه اللحمه اللي زايده من الجلاش تمام كده. هنرص بقى مكرونه تاني وبشاميل تاني. حبايب قلبي كده خلاص اللوبيا بصوا سايباها بس تغلغل كده مع الصلصه، وادي بسم الله ما شاء الله الديك خلاص استوى. تعالوا بقى اوريكم صينيه المكرونه البشاميل اهي. اللي يغمقها كده ان انا عاملاه دوت طبعا على ايدي البشاميل والفلفل الاسمر بعشقه في المكرونه البشاميل. وادي بصوا صينيه الجلاش سايباها تتشرب براحتها خالص عشان انا عايزاها فطيره طريه. نسيت ان انا اقول لكم بقى، اللي مش عايز الجلاش دوت فطير طري وهشش كده ما يدهنش مع السمنه مع الزبده والزيت، لازم الزيت عشان يبقى مقرمش ومورق كده. اللي مش عايزه يبقى فطيره ما يحطش ما بين الطبقه والتانيه دهنه اللبن تمام كده، ما يحطهاش. بس انا كنت بطريها لاني انا عارفه ان انا عايزاها فطيره. بصوا بقى لما تمسكوها من الجنب كده طبعا احنا مصبنين ايدينا. بصوا بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله، لسه ما دخلتهاش اهي. بصوا تماسكت مع بعض ازاي اهي، فطيره رسمي. وما لو ما عندكيش عجين او العجين ما بينجحش معاكي او الكلام ده كله وعايزه تعملي بيتزا، اعملي بنفس الطريقه دي كده بالظبط. هعملها لكم هتعجبكم جدا جدا جدا. خليكم بس كده معايا، احنا عندنا سلسله معجنات كتير بس انا عايزه تشجيع منكم جامد جدا. اللي مش مشترك في القناه ووصل لحد هنا يا ريت وانت بتتفرجي كده على الفيديو بتاعي الجميل يا ريت ترزعي اللايك وتشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس وتدوسي على كلمه الكل عشان كل اشعارات الفيديوهات اللي انا بنزلها لك توصل لك وتتفرجي عليها وتعملي اعجاب او لا لايك لا ديسلايك في كل الاحوال. بس ايه عرفوني ان انتوا معايا على الخط، فاهمين قصدي؟ ما تتفرجوش على الفيديو من غير اللايك او الديسلايك تمام كده. خلاص كده هعمل شويه الرز بشعريه اهو، طلعت نص الكيس اهو. مش هعمل كتير اهو، اللي هعمل الرز دوت، والرز اللي في الكيس مش بيتغسل، وهعمل عليهم شويه الشعريه دول وهعمل شويه لسان عصفور. والحمد لله على كده هنقفل مع بعض الفيديو عشان انتوا انا عارفه ان الفيديو طول عليكم وما تزهقوش مني. والمواعين عندي مواعين مش كتيره ومش قليله، فالحمد لله. كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي. حبايب قلبي بصوا كده اللهم بارك صينيه الجلاش تحفه في الفرن. وادي الديك فوق مع نفسه بقى بيتحمر وكده في الصينيه بتاعه الفرن اهو. وصينيه المكرونه البشاميل اللي طلعتها اهي بس تبرد عشان مخبيها من الولاد علشان محدش يتلسع فيهم اهو كده. اللهم بارك. خلصت كده ايه اللي هنا في حاجه الفرن. تعالوا بقى نطلع كده بسم الله اهي. ادي شوربه لسان العصفور خلصت وطفيت عليها، وادي الرز بشعريه اهو تمام كده، وادي اللوبيا، ودي الحله اللي كان فيها الديك تمام كده. استنوني بقى بصوا العصير بتاعي، عصير المانجا اهو عملته وصفيته كويس بس عشان هو متلج، فعشان كده انا خلاص هو فاضل اقل من تلت ساعه كمان على خلاص على المغرب وخلاص على كده الاكل بقى يطلع من الفرن وهوريه لكم. حبايب قلبي بصوا ما شاء الله الفطيره بصوا تحفه يعني مقرمشه على طريه حاجه جميله. بصوا الصوت اهو. بصوا هفضيها كده هقلبها في طبق وهرجع لكم تاني حبايبي كده. بصوا هقلبها كده بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. بصوا تحفه
تحفه، ما فيهاش كلام. بصوا طريه ازاي وجميله، بصوا طريه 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 طريه. فن. استنوني بقى وانا برص الاكل على السفره. كده حلو حبايب قلبي بصوا كده اهي المكرونه تبارك الرحمن، بس سخنه جدا. يعني انا قطعتها كده هغرفها دلوقتي في الاطباق. وادي ما شاء الله بصوا الفطيره. انا بس اخلي بس جوزي يمسك لي التليفون عشان ايه اوريكم الفطيره طريه ازاي. بصوا ما شاء الله. اولا مورقه بصوا اهي واضحه جدا، سخنه قوي. بصوا الوش التاني اهو كده اهو. بس كده هغرف بقى مش قادره بجد امسك الاكل. وادي الفراخ بصوا دايبه دايبه دايبه، دي فراخ بلدي. هغرف بقى المكرونه البشاميل اللي في الاطباق وهرجع لكم تاني. حبايب قلبي كده غرفت اهي المكرونه البشاميل الحمد لله. بصوا سخنه ملهلبه واتقطعت بالخرطه ما شاء الله. يعني انا على فكره عجبكم قوي في المكرونه البشاميل. تمام. وادي قلت لكم ادي الفطيره، وادي حته ثانيه اهي عشان اوريها لكم بس كده بعد ما هديت شويه. بس بصوا مورقه ازاي، وده الزيتون. وادي الوش بتاعها التاني اهو وبتاع دوت. بس كده معلش الفيديو علشان ايه ما يطولش عليكم. وكمان الولاد جابوا اخرهم والمغرب اذن. وادي الشوربه وادي عصير المانجا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واللي مش مشترك في القناه فضل وليس امر طبعا يشترك ويدوس على سبسكرايب او كلمه اشتراك على حسب ما بتجيلكم، ويدوس على كلمه الكل عشان كل اشعارات الفيديوهات اللي انا بنزلها توصل لكم. وباي.